العاقل الذكي ياخذ ورقة وقلم ولا يدخل بالملاحظات، يقول أبى أشوف كم عندي معصية، كذا من الذكاء. عندي المعصية الفلانية، عندي المعصية الفلانية، عندي المعصية، هذول الثلاثة والأربع معاصي اللي عندي، اللي أنا مستمر عليها من سنوات، ليش أنا ما تركتها ما دام إني أعرف الحكم؟ تجد السبب الوحيد، يعني إذا كنت صادق مع نفسك، تجد السبب الوحيد أنه كلام الله أو كلام الرسول ما له كالهيبة عندك، ما له كالهيبة. لذلك يقول بلال بن سعد أحد التابعين: والله يا أخواني كلمة هذه تستحق أن تكون قاعدة حياة، تحفظها تخليها قاعدة حياة. ماذا يقول؟ يقول: لا تنظر إلى صغر المعصية، ولكن انظر إلى عظمة من عصيت.